بسم الله الرحمن الرحيم. تحية طيبة للجميع، خاصة تلاميذ ثانية باك علوم تجريبية بمسالك العلوم الفيزيائية وعلوم الحياة والأرض، وكذلك العلوم التقنية خيار فرنسية. أهلا وسهلا بكم في قناتي الرياضيات للجميع. في إطار الاستعداد للامتحان الوطني هذه السنة، سأوافيكم في هذا الفيديو بمقترح أو نموذج أو امتحان تجريبي مادة الرياضيات لهذه السنة. إذا بالنسبة محتوى هذا الامتحان التجريبي، فهو يتضمن 4 تمارين، 3 تمارين ومسألة مضمون الامتحانات الوطنية السابقة، 3 تمارين ومسألة أو 4 تمارين ومسألة. إذا بخصوص الإطار المرجعي المعتمد من طرف الوزارة هذه السنة، فنجد درس الاحتمال ودرس الهندسة الفضائية وكذلك جزء من درس التكامل غير موجودة في الإطار المرجعي، إذا لن تكون موجودة في الامتحان هذه السنة. إذا الحساب التكاملي وكذلك درس الأعداد العقدية وكذلك المتتاليات وكذلك دراسة الدوال والاتصال والاشتقاق والدوال العكسية. إذا هذا هو الإطار المرجعي المعتمد من طرف الوزارة هذه السنة. إذا بالنسبة التمرين الأول، فهو تمرين متعلق بالحساب التكاملي الانتجرال. إذا بالنسبة الانتجرال بالنسبة للسنوات السابقة، فنادر ما نجد تمرين مستقل في الحساب التكاملي، ودائما ما نجد الحساب التكاملي وحساب المساحة متعلق بالمسألة. إذا بالنسبة للتمرين الأول، فهو له علاقة بالترتيب والتكامل. montrer que quel que soit x appartient à 0, 1, 1 sur 1 plus x compris entre 1 demi et 1. إذا غادي montrer هاد l'inégalité à partir que x à 0, 1. هنا غدير l'encadrement وغتلقى الريزلtat ديالك. بالنسبة لا deuxième question, on va déduire que quel que soit t appartient à 0, 1, l'intégrale 0t 1 sur 1 plus x compris entre t sur 2 et t. donc هنايا تستعمل l'inégalité اللي عندك المتفاوتة اللي عندك 1 sur 1 sur x compris entre 1 demi et 1, et on va ajouter l'intégrale 0t et on va trouver l'inégalité ديال التكامل. وبالنسبة la question 3, on va déduire un encadrement de NN2. غتلقى واحد تأطير ديال لا فالور ديال NN2 انطلاقا من هاد العلاقة اللي عندك السؤال الثاني. إذا بالنسبة لا question 2 غتستعملها في لا question 3. إذا هذا هو مضمون ديال التمرين الأول اللي عنده علاقة بالانتجرال. نشوفوا التمرين الثاني اللي عنده علاقة بدرس الأعداد العقدية لي نومبر كومبلكس اللي بالنسبة للسنوات السابقة دائما نجد درس الأعداد العقدية كتمرين مستقل نقاطه يتراوح بين 3 أو 4 نقاط. هذه السنة ممكن تكون نقاطه تتضمن 4 نقاط ونصف أو 5. إذا بالنسبة مضمون هذا التمرين، on va considérer les points A et B et C d'affixe respectifs ذات الألحاق التالية: z a égale 1 moins i, z b égale racine 3 moins i, et z c égale 2 plus racine 3 plus i. Donc premièrement on va écrire les nombres complexes ZA et ZB sous forme trigonométrique. بالنسبة للكتابة المثلثية والكتابة الأسية ضروري خاصك تكون ضابط هاد الفقرة ديال درس الأعداد العقدية، لأنها هي اللي غادي تخليك أنك تجاوب بشكل صحيح في الأسئلة الموالية في التمرين. بالنسبة لا question 2, on va montrer que ZA fois ZC égale
1 plus racine 3 facteur ZB. إذا هنا غدير غير برودوي ولا دير من 1 و 2 تكالكولي زد A fois ZC تكالكولي 1 plus racine 3 fois ZB. Donc à partir de 1 et 2 on va déduisons que ZA fois ZC égale ZB facteur 1 plus racine 3. Puis sur la question B, on va déduisons que ZC égale racine 2 plus racine 6 facteur cos pi sur 12 plus I sinus pi sur 12. إذا هنا غتستعمل هاد لا غولاسيون اللي عندك في لا كيسيون A. إذا ZC égale ZB sur ZA fois 1 racine 3. إذا هنا غتستعمل هاد العلاقة. بالنسبة لا كيسيون C, on va montrer que cos pi sur 12 égale racine 6 plus racine 2 sur 4 et sinus pi sur 12 égale racine 6 moins racine 2 sur 4. إذا هنا هاد لا كيسيون ديال الاستنتاج القيم ديال الكوسينوس والسينوس فهم عندهم علاقة بلا كيسيون بي الكتابة المثلثية. إذا غتكتب زد سي على الشكل الجبري راه هو اللي عندك في لينونسي وتكتبيه على الشكل المثلثي. إذا لابارتي ريال غادي تساويها مع لابارتي ريال التساوي ديال العددين عقديين. إذا عندك العلاقة لابارتي ريال دو زد 1 إيكال لابارتي ريال دو زد 2 la partie imaginaire de Z1 égale la partie imaginaire de Z2 et on va trouver les valeurs de cos pi sur 12 et sinus pi sur 12. Et بالنسبة la question 3 اللي قليل هاد لا كيسيون كتحط نادر انها كتكون في الامتحان هي مجموعة النقاط. اذا ديتيرميني لونسومبل دي بوين ام دافيك زد حدد مجموعة النقاط ام ذات الالحاق ذات لاحق زد بحيث لو موديول دو زد بلس اي موان 1 ايكال 3. فاش كتلقى هاد العلاقة ديال لو موديول ايكال واحد العدد اذا هنا عندك دائما كتكون عندك سيركل يعني كيكون عندك واحد لو موديول يساوي واحد العدد. اذا خاصك تما ديتيرميني ليا لو سونتر اي لو رايون. بالنسبة لا كيسيون بي كذلك حدد مجموعة النقاط بحيث le module de z plus i moins 1 sur z plus i moins racine 3 égale 1. هنا le module égale le module غالبا كتلقى ميدياتريس واسط قطعة. إذا هنا هو le contenu ديال l'exercice qui concerne les nombres complexes تمرين شامل تقريبا في كتابة مثلثية في شكل جبري في استنتاج لي فالور دو كوسينوس سينوس ديال واحد الزاوية وكذلك مجموعة النقاط. بالنسبة للتمرين الرابع أو المسألة فهي مسألة تخص اللوغاريتم والإكسبونونسيال. إذا في الامتحانات الوطنية السابقة ما نجد أحد دالتين نادر ما تجد دالة اللوغاريتم نيبيري ودالة الإكسبونونسيال في دالة واحدة. هنا بالنسبة لهذه المسألة فهي مسألة رائعة شاملة تتضمن سؤال حول الدالة العكسية لأنه سؤال سيكون وارد هذه السنة في الامتحان الوطني وكذلك l'expression de f-1 التعبير ديال الدالة العكسية. إذا هذا هو محتوى التمرين الرابع. بالنسبة la fonction f définie sur R par f de x égale ln de 1 plus 2 exponentielle x. إذا هنا c هو la courbe ديال la fonction f هنا définie sur R عندك 1 plus 2 exponentielle x strictement positif. إذا هنا les questions classiques de la fonction, étude de fonction, les branches infinies, عندك étude de la position relative de la droite C, la droite D هو asymptote de la courbe C en plus l'infini pour l'année وكذلك on va tracer la courbe C et la droite D. هنا بالنسبة les questions la partie B عندك لي سويتش. إذا كاينين لي سويتش مع لي فونكسيون. إذا نقدر ممكن ندخلو المتتاليات مع
الدالة تكون مسألة مرتبطة بمتتالية غالبا السنوات 2018 و 2017 تجد المسألة مرتبطة بالمتتاليات. وهنا نقوم بتعريف la suite U1 par U0 égale 0 et U1 plus 1 égale f de U1 بحيث f راهي la fonction f de x égale ln 1 plus 2 exponentielle x. إذن on va montrer que U1 plus 1 moins U1 supérieur égale ln 2 et on va montrer que U1 n'est pas convergent. c'est-à-dire l'absurde بالخلف وتلقى مثلا 0 كبر من 1 العدد اللي impossible وغادي تبين أن U1 n'est pas convergente. L'absurde supposer que U1 est convergente donc admis une limite L وغادي تلقى l'absurde ديالك. بالنسبة troisième question, on va poser que Vn égale 1 plus exponentielle Un. إذا on va montrer que Vn est une suite géométrique de raison 2. Alors تبين أن Vn plus 1 égale 2 Vn ou la Vn plus 1 sur Vn égale 2. إذا متتالية هندسية أساسه 2. Après غادي تلقى l'expression de U1 en fonction de N. خاصك تلقى بعدا l'expression de Vn حيت هي suite géométrique. عندك لا غولاسيون ديال سويت جيومتريك كيفاش تحدد الصيغة العامة ديال Vn أو الحد العام أو التعبير ديال Vn بدلالة N V0 Q exponentielle Q exposant N moins P. يعني هذا هو الصيغة ديال التعبير ديال Vn égale VP Q exposant N moins P. Et on va finalement trouver la limite de U1 lorsque n tend vers plus l'infini. بالنسبة à la partie C هي qui concerne la bijection الدالة العكسية. إذا نبين أن montrer que F réalise une bijection de R sur R plus étoile. نتبين أن F تقبل دالة عكسية معرفة على R plus étoile 0 plus l'infini ouvert. Deuxièmement, on va déterminer l'expression de f-1. تحدد التعبير ديال f-1 بحيث x أكبر قطعا من 0 حيث f-1 معرفة في r plus étoile. Et on va tracer la courbe C' de f-1, les symétries par rapport y égale x à c. F la quatrième question, أسئلة متعلقة بالcalcul d'intégrale. On va montrer que l'aire de A compris entre ln3 ln4 et ln3 ln13. إذن هذا هو le contenu ديال le problème de la fonction f qui est définie par ln 1 plus 2 exponentielle x. C'est un bon problème. حاول تخدميه في تقريبا les questions اللي متوقع أنهم يكونوا في الامتحان. دراسة الفرعونية الشقاق كذلك الوضع النسبي ديال المنحنى مع مستقيم المتتاليات وكذلك الدالة العكسية. وبالنسبة للتمرين الثالث فهو تمرين متعلق بالمتتاليات. لهذه السنة ستكون تمرين مستقل 100%. قد تكون تمرين مستقل وكذلك متعلقة بالدالة. تمرين في المتتاليات مستقل وكذلك نجد المسألة أو الدالة ضمنها une suite qui définit par U1 plus 1 égale f de U1 هذيك الصيغة الترجعية ديال المتتالي. إذا هذا هو موضوع التمرين الثالث. نعتبر U1 معرفة بالشكل التالي U0 égale 3 U1 plus 1 égale 4 facteur 1 moins 1 sur U1 quel que soit n appartient à n. إذن on va montrer par récurrence que U1 strictement supérieur strictement à 2. نبين أن في الترجع أن U1 أكبر من 2. إذن هنا ممكن تمشي غير بالتأطير وتبين أن U1 plus 1 أكبر من قطعا من 2 باستعمال les étapes ديال الريكيرونس. On va vérifier que U1 plus 1 moins U1 في la question B égale هذا التعبير هو moins U1 moins 2 le taux au carré sur U1. هنا غادي توحد على المقام
وتلقى ودير لو فاكتور كما هو موان، تخرج واحد المو غتلقى المتطابقة الهامة اللي غتلقى هذا نيجاتيف حيت يو ان بوزيتيف، يو ان موان دو لو تو كاري بوزيتيف، دونك غتلقى يو ان ديكرواسونس. إذا لا كونفيرجونس دو اي غتلقى ديكرواسونس اي مينوري بار دو، دونك إلي كونفيرجون. وبالنسبة لا ليميت غتسيبوزي أن لا ليميت دو يو ان إيكال لا ليميت دو ان بلس ان إيكال ال، وغتلقى واحد ليكواسيون اللي خاصك تحدد فيها لا ليميت دو يو ان بحيث تحقق لي أن لا ليميت دو يو ان supérieur strictement à 2. بالنسبة لا كيسيون 2 دائما كنعرفوا واحد لا سويت اللي عندها علاقة بلا سويت برينسيبال U1، عندك V1 égale 1 sur U1 moins 2. إذا on va montrer que V1 une suite arithmétique. إذا هنا بالنسبة للأسئلة أو التمارين اللي كانت كتحط كتمارين مستقلة في لي سويت غالبا كانوا لي كيسيون حول une suite géométrique متتالية هندسية. هاد السنة ممكن تلقى متتالية حسابية بالحد العام ديالها بالمجموع ديالها، دونك حاول انك تراجع المتتالية الحسابية. اذا on va montrer que V1 est une suite arithmétique متتالية حسابية مع تحديد بالطبع الاساس. on va déterminer l'expression de V1. اذا كاين الحد العام او التعبير ديال متتالية حسابية، كاينه خاصية في الدرس، وابري غادي تحدد ليا l'expression de U1 en fonction de n à partir de la relation اللي عندك V1 égale 1 sur U1 moins 2. إذا هادوما les questions sur la suite V1 qui a une suite arithmétique. بالنسبة لا question C غادي نلقى مرة أخرى لا ليميت ديال UN انطلاقا من l'expression de UN en fonction de n في la question B. إذا هذا هو le contenu ديال l'exercice 3 بالنسبة لدرس المتتاليات العددية لي سويت نيميريك. إذا هذا هو محتوى النموذج أو الامتحان التجريبي في مادة الرياضيات. أنصح بإنجاز هذا الامتحان في المتناول، في تمارين رائعة تقدر تستافد بها تحضير الامتحان هذه السنة. أتمنى لكم التوفيق إن شاء الله في الامتحان في مادة الرياضيات وفي كافة المواد هذه السنة. نتمنى يكون هذا الفيديو نال الإعجاب ديالكم. ما تنساوش تشاركوا معنا في القناة لدعمنا لتقديم المزيد، وشكرا لكم.